السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا في الفورماسيون متاعنا متاع لارافيل. قبل ما نكملوا ان شاء الله ربي ينصر اخواننا في فلسطين، وان شاء الله ربي يفرج كربهم. معناش حتى حل اخر بخلاف ندعو ليهم. ولازمنا نعرفوا انه ما فماش حتى واحد ينجم يقول القضية مش تبعتني، خاطر القضية متاع فلسطين قضيتنا الكل. ان شاء الله ربي معاهم، وان شاء الله ربي يكتب لنا باش نصلوا في المسجد الاقصى ان شاء الله. نرجع توا للخدمه متاعنا متاع لارافيل. دونك وصلنا اخر مره عملنا الريكوبيراسيون، معناتها الباج اندكس هذه اللي عملنا لها كرياسيون. توا باش نشوف كيفاش نعمل الموديفيكاسيون، كيفاش باش نعمل باش نبدل مثلا بار اكزومبل في الليني هذه باش نخدموا لا فونكسيون موديفيكاسيون. دونك الموديفيكاسيون نمشي للكونترولور نتاعنا كالعاده كرود étudiant. دونك لهنا on va ajouter deux méthodes. وعلاش دو ميثود؟ توا نعرفو توا الميثود الاولانيه اللي هي لا فونكسيون edit function public function. دونك public function edit الجي نحلو نسكر. دونك هذه الفونكسيون edit باش تعمل لي لا ريكوبيراسيون نتاع لي دوني من الباز دي دوني، دونك باش نجيبهم لي سو فورم نتاع فورمولير، وهذه باش تعمل لي لانسيرسيون نتاع لي نوفو شون اللي باش نعمل لهم موديفيكاسيون. دونك الثانيه بابليك فانكشن نسموها ابديت. دونك ابديت عاد نحل بارونتيز ونسكروا البارونتيز نتاعنا. دونك خشين بعد نخدموا الكود نتاعهم. دونك توا لازم نحضر الماكيت نتاعهم. دونك public function edit و public function update. دونك توا باش نمشوا للweb.php باش نخدم ليهم اليو ار ال نتاعهم. دونك في root web.php. دونك لهنا عندي root دو بوان، لهنا ما عندش post. دونك لهنا باش ناخذ get، معناتها سيتادير جو دوا بروندر نتاع الفورمولير الليني باش نعمل لها موديفيكاسيون. دونك étudiant à la fin s. دونك سلاش لهنا on va ajouter l'attribut id خاطر هو باش يعمل لنا موديفيكاسيون selon l'identifiant. دونك سلاش edit. ومن بعدها باش نعمل لابيل الفونكسيون الموجوده في الكنترولور اللي هي كرود نتاعنا كرود كنترولر اد. دونك الاولانيه edit اوكي بوان فيرغول. دونك وفي الثانيه صور فيها شويه باش تبان مريقله. دونك هكا نورمالمون مريقله. دونك والثانيه اون فا فير نفس الحاجه روت، مي لهنا ما عادتش لا فونكسيون لا جيت لا بوست. هنا فا utiliser la fonction put، c'est-à-dire باش نحط في الباز دو دوني. دونك étudiant سلاش الاي دونك نسكروا الكروشيه متاعنا، والفونكسيون اللي باش عيط لها لا فونكسيون ابديت. دونك كرود لهنا باش يعيط ابديت اروباس ابديت بوان فيرغول ونسجل كنترول اس. دونك ثبت اسكو ايديت و ابديت ماجيسكول ولا مينيسكول. دونك نرجع للكرود هنا. دونك مينيسكول، مي عادة ديما الفونكسيون دو بي نتاعها تكون ماجيسكول. دونك نبدلوهم ماجيسكول. دونك لهنا نرجع نبدلهم ماجيسكول. دونك ايديت، ولو خدمنا اللي قبل خدمناهم مينيسكول. دونك لهنا ابديت. دونك نسجل كنترول اس، في الكرود زادا نسجل كنترول اس. دونك من بعد شو نجي نعمل؟ دونك لهنا عندنا البوطون موديفيكاسيون لازم نعمل لها يو ار ال. دونك باش يهزني للباج نتاع الموديفيكاسيون. دونك نرجع لاندكس بوان بليد بوان بي اش بي. لهنا في وسط موديفيكاسيون نعمل يو ار ال. دونك دوبل كود دوبل كروشي. دونك نحط اليو ار ال نتاعنا اللي هو باش يهزني للباج edit. دونك URL entre parenthèses هنا étudiant
étudiant minuscule normalement étudiant. URL بتاعنا c'est étudiant donc entre simple code déjà. هنا باش نحط simple code étudiant طلع فيها باش تبان لكم شوية. donc étudiant à la fin s slash la concaténation هنا باش نعمل concaténation avec الموديل متاعنا اللي هو étudiant. donc étudiant الاي دي متاعو دونك نهز الاي دي نسكر الواحد دونك ونعاود نرجع نحط سلاش ايديت دونك لهنا étudiant لهنا دونك لهنا ايديت دونك عملنا الكرياسيون لهنا متاع اليو ار ال دونك نقصه لهنا نقصه بوان دونك سكر بارونتيز متاعنا بارونتيز و دو كروشي كنترول اس سجل الخدمة متاعي. دونك لهنا ليدونتيفيون سي اون كونكاتيناسيون دونك مش انتر بارونتيز دونك لهنا باش نعمل فلاش ونزيدو اي دي سجل كنترول اس سي بون اليو ار ال متاعنا حاضر كنترول اس. دونك maintenant نرجعو للفونكسيون edit متاعنا اللي هي موجودة في الكنترولور. دونك لهنا edit il va utiliser comme paramètre l'identifiant l'id. ok donc لهنا je dois faire la déclaration متاع variable سميها étudiant étude donc باش نعملو déclaration de variable étude. donc étude c'est le modèle متاعنا étudiant. donc là deux points find on va utiliser la fonction find c'est-à-dire il va trouver le ligne selon l'identifiant متاعنا اللي هو l'id. donc là il va utiliser return view باش يهزني للview. on va faire la création تاع view لهنا باش نسميها edit. donc في edit on va faire la création d'un tableau. donc tableau سموه étudiant ETS سموه ETS خير. donc ETS donc entre simple code لهنا il va reçoit le variable CV. donc لهنا باش نحط CV étudiant شبين على CV هنا étudiant donc point virgule contrôle S non سميناه مش étudiant étude contrôle S سجل الخدمة متاعي. توا نمشي نحضر الفيو متاعنا. دونك فيو نمشي ريسورس هنا فيو دونك نيو فايل كنترول اس سماها edit.blade.php donc CTRL S enregistrer. donc l'edit ou déjà c'est un formulaire donc نفس الفورمulaire اللي خدمنا به في لاجو. donc نمشي نحل الكرييت هنا كرييت نعمل CTRL A نسيليكسيونيه الكل CTRL C CTRL V CTRL S سجل الخدمة متاعي. donc لهنا on va ajouter l'attribut خاطر بياتو باش يجبد لينا لي شون حاضرين من الباز دو دوني. donc لهنا باش نجي نعمل l'attribut value اللي هو لو نوم تاع الباز دو دوني متاعنا value égale étudiant $étudiant étude نحنا étude نسميناه il va reçoit le champ de base de données اللي هو سميناه non. نرجع نشوف الباز تاع base de données متاعو سميت لي champ donc non étude. donc لهنا نجي نحط في الإيديت non étude تيريبا étude donc نسكر البارونتيز متاعنا value donc entre double quote
دونك ونكمل البقية. دونك باش نعمل كوبي كولي لهنا فاليو كنترول سي. دونك في وسط ديما الانبوت لهنا كنترول في فاليو لهنا باش تولي برينو. دونك الاج فاليو لهنا كنترول في وسط الانبوت. دونك نعاود نرجع خاطر عملنا فيهم اتيدي. دونك ليديت نرجع ليديت هنا في وسط الاج باش نبدلها تولي اج اتيدي. دونك والادريس كيف كيف زاد الفاليو هنا كنترول في. معادش فاليو لهنا باش تولي ديريكتومون تخرج لي الفالور. دونك لهنا ادريس نورمال ادريس يظهر ما حط شي. نرجع ادريس ايتو. دونك لهنا باش نحط ادريس ايتو. دونك نسجل الخدمة متاعنا. اوكي. دونك لهنا دوبل كروشيه. دونك لهنا باش ما نطيحوش في ايرور نورمالمون دوبل كروشيه الكل في الفاليو دوبل كروشيه لهنا دوبل كروشيه. دونك نرجع للنايم لهنا دوبل كروشيه دوبل زاد لهنا الاج سي بون. دونك قداش عندنا من واحدة نو الاج نسيت النو. هنا زاد نزيدو دوبل كروشيه دوبل كروشيه في الاخر كنترول اس. سجل الخدمة متاعنا. ما ننساش كي بالطبيعة لأن احنا عملنا البوطون انروجستري خاطر في الكرييت. دونك لهنا باش تولي موديفي دونك معاش براميمري تولي. دونك نرجع نشوفها كيفاش خدمناها نحنا هنا تولي دانجر باش تطلع فيك لا كولور روج. دونك كنترول اس سجل. دونك توا نمشي للباج متاعنا. دونك اتيديون نعمل رافريش. دونك عندي غلطة. دونك في وسط كرود ريتيرن هنا نرجع نشوفها كرود. دونك نسيت بوان فيرغول هنا بوان فيرغول كنترول اس. دونك نرجع نعمل رافريش لهنا. دونك باش نمشي موديفيكاسيون. دونك عندنا تي اس. دونك نرجع نشوف شنو هي الاشكاليه لهنا. دونك الفاريابل تاعنا سي او تي اس مش اتيديون سي او تي اس دونك لهنا زاد كيف او تي اس تابلو خاطر متاعنا. دونك لهنا او تي اس نورمالمون بدلتهم الكل تي اس. دونك لهنا ناقص فلاش نو اتيديون. دونك او تي اس كنترول اش سجل. نرجع نعمل رافريش. دونك عمل لينا ريكوبيراسيون تاع لي شون تاعنا هذوكم. دونك تاع الباز دو دوني نجم نعمل فيها موديفيكاسيون. مي توا ناقصة جوست لا فونكسيون كي بيرمي لا كرياسيون تاع الابديت اللي هي في الفونكسيون ابديت في الكرود باش نرجعو نخدموه. باش نربطو الموديفي بالفونكسيون توا ابديت. دونك نرجع قبل صح لازم اليو ار ال باش يصير في وسط الابديت. دونك في وسط الايديت لهنا اليو ار ال لهنا باش يولي سلاش كونكاتيناسيون دولار اتيديون سميناها اتود نحنا دولار اتود والليدونتيفيون دونك اي دي. دونك ما ننساش لاسوسياسيون. دونك لهنا باش نعمل فلاش. دونك étudiant سلاش الاي دي. دونك لهنا ما عندناش الفونكسيون بوست. دونك لهنا نخدم بالفونكسيون
في الويب لهنا بوت لهنا باش نخدم بوت. دونك البوت عندها اون اوتر ميثود باش نعمل لها ابل. دونك لهنا باش نجي نعمل input type سي hidden name سي ميثود ديجا بالنيم. دونك hidden لهنا دوبل دي. دونك name سي الميثود نتاعنا. دونك باش نجي نحط هنا ميثود. دونك والفاليو باش نزيد لاتريبي فاليو اللي هو البوت نسجلو. وتوا نمشو نكملو لا فونكسيون ابديت نتاعنا اللي هي في وسط كروت. دونك لهنا لا فونكسيون ابديت. دونك الفونكسيون ابديت عندها فاريابل بار ديفو اللي هو الاي دي. دونك وبالطبيعه باش نعمل ريكويست هي خاطر نحنا باش نعملو اون ريكيت. دونك نسميها ريكويست لانستونسيون للانستونسياسيون نتاع ريكويست هنا. دونك كالعاده لهنا باش نعمل ديكلاراسيون نتاع الفاريابل نتاعنا étudiant égale CV égale étudiant. شبينا على CV اليوم ما فهمتش. find كالعاده avec $id point virgule. دونك نعاود نهز لها هذوما request input نفسهم خاطر تصير لهم موديفيكاسيون. كنترول سي اللي هي في وسط لا فونكسيون ستور. دونك لهنا باش نجي نعمل كنترول في. دونك نحنا الفاريابل تاعنا ما اسمهاش étudiant دونك اسمها étude. بركا نحي الزايد اوبس سي بون. كنترول اس. دونك ما ننساش لا فونكسيون سيف هنا étudiant $étudiant $étude. دونك reçoit la fonction save اللي هي باش تعمل لنا enregistrement في الباز بوان فيرغول. وباش ترجعني ديريكتومون return redirect للا باج étudiant ولا الباج index. دونك سميناها باج étudiant. كنترول اس نورمال على فان اس نحنا بوان فيرغول تسجل. توا نمشي نشوف الخدمة بتاعنا اسكو تخدم. نعمل رافريش. دونك بار اكزومبل باش نبدل الاج لهنا نحطو 32. لادريس بار اكزومبل لهنا باش نزيدها كيف موديفي. دونك عندي اشكالية في الاتريبيو étude modification. donc étudiant لهنا عملت une faute. web.php donc c'est étudiant c'est bon. donc لهنا في l'URL نتاع الفونكسيون نورمالمون لو كود توفى لهنا في étudiant خاطر هذيك concaténation. donc نعمل لهنا الفاريابل نتاعنا دونك مش étudiant سي UTS. دونك UTS سجل كنترول اس. دونك نعاود نرجع نعمل رافريش لهنا. دونك موديفيكاسيون. دونك تهزني عوادي مروان. دونك لهنا نجم نبدلو بار اكزومبل لاج سي 32. دونك لهنا l'adresse par exemple كيف est modifié. دونك كيما نشوفو لهنا تبدلت عوادي مروان 32 سيت هانيبال كيف. دونك هذه لا موديفيكاسيون فيها شوية ضريبات معناتها تعب شوية مي كوميم اسهل برشا من التريتمون تاع الكود. ميرسي بور فوتر اتونسيون. à la prochaine ان شاء الله نكملو لو بوطون سوبريمي. à bientôt.